ماركت عراقي في المانيا، ميونخ. خلينا ندخل جو ونشوف ايش عنده بضاعة. خليكم ويانا. بسم الله، شكل المحل مفتح جديد والله. هاي بسم الله، هذا اول شيء الباجة، اهم شيء عندهم الباجة. هاي واحد، وهذا خبز عراقي، هذا ترى الخبز جديد، هاي يخبزونه من هنا من مخابز ميونخ. هذا الراشي، هذا يصنعونه بالعراق، هذا فد شي يعني، هذا ابوهم. ها هذا الراشي فد شي. وهذا الخالق، هذا من يتذكره كان عندنا بالعراق. هاي المجمدة سورية، هاي شوف كبة شامية، وهذا شاورما مال دجاج، هاي كله سوري. وهذا التمن، هذا من دخلت المانيا كان 12 يورو، يعني سنة على سنة جاي يزيد، هسه وصل 16. شنو سالفته يعني هذا التمن؟ وجهان ب 12 و50، وهذا بسمتي 15. والجبن طيب، هذا تركي، هذا الباقي طيب، ها وهذا الزيتون هاي كلش طيب. وهاي العنبة عراقية، وها مال بعشيقة. والله لا، هالبعشيقة يعني مو بس عرق يصنعون. ها شوف حتى عندهم هالراشة، والمحل فيه بعد هواي شغلات. ها هاي شوف عندك هاي منا بعد فيه هواي شغلات.